توجد قطعة أخرى مهمة جدا مع هذا المايك، وهي كرت صوت تأتي بهذا الشكل، سعرها حوالي $40 أو ربما أكثر من ذلك. شكل العلبة جدا جميل، سأشرح وظيفتها بالتفصيل بعد قليل. مكوناتها كالتالي: كتيبات الإرشادات، ستيكر شكر من الشركة، أكيد كابلات، لدينا جاك 3.5 مزدوج، كابل USB بطول ممتاز طوله حوالي مترين تقريبا، وأخيرا كرت صوت تشبه كثيرا العتاد الاحترافي الموجود في الاستديوهات الكبيرة لكن بشكل مصغر. خامات تصنيع بلاستيكية، تمنيت أن تكون معدنية لكن أمر طبيعي في الفئة السعرية. الأزرار مطاطية شفافة تقريبا، ملمسها مريح جدا. أجمل جزء استخدام السلايدات، جدا سلسة وممتعة.